السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا بخير ومتهنين يا ربي. توحشتوني على بالي كيما توحشتكم انا ثاني، توحشتكم بزاف بزاف. جيتكم فيديو خفيف ظريف بوصفة sablé prestige للعيد ان شاء الله اذا كنا من الحيين. وصفة سهلة مهلة يا البنات، والاهم انها تجي بنينة بنينة grave وتذوب في الفم. مقادير سهلة بسيطة ما فيها والو. انا حندير لكم les ingrédients بكمية صغيرة، وانتم كي تحبوا تضاعفوا المقادير نديروا. نبداو بسم الله على بركة الله. عندنا 130 غرام تاع margarine Floréal ولا Label كيما تحبوا. عندنا 6 مغارف sucre glace، عندنا 4 مغارف زيت. تطلعوهم مليح مليح حتى يتضاعف حجم الكريمة، ونديروا بيضة وصفار بيضة كيما راكم تشوفوا. بلا ما تنساو la vanille البنات. هنا انا راني filmer بيدي، donc اعذروني على la qualité تاع la vidéo. هنا بعد ما خلطت كلش وجدت، درت مغرفه كبيرة ونص تاع كاكاو، خلطتها مليح مليح. والفارينه هنا قاعدة نضيف فيها تدريجيا غير باش ما تخدعنيش وتجيني يابسة. ودرت paquet خميره تاع كاطو. هنا اول خطوة درت بال batteur، ومن بعدها حنلم بيدي. كي لميت بيدي قلت لكم ضفت الفارينه غير بشوي مرة باش ما تخدعنيش وتجيني يابسة. هذا هو القوام اللي لازم تتحصلوا عليه. هنا واش راني ندير؟ هنا حليتها كاملة بالحلال. حبيت n'éviter les détails صغار هذوك غير باش ما تجيش la vidéo طويلة. هنا مش حبيت نقول لكم حليتها بالحلال على سمك متوسط، ما هو رقيق ما هو خشين. كما تعرفوا انا مدايرين paquet تاع خميره. جبت الموديل هذا اللي نطبع به، نتوما ديروا اللي يساعدكم. جبت sachet غير باش هكذا تجيني bombée كما راكم تشوفوا. وهنا واش حبيت نعطيكم ملاحظة قبل نسيت ما قلتها لكمش، انه الكاكاو اللي ديروه اللي يكون بني، ماشي لي يكون يجي في ال noir. هذاك الصابي تاعكم راح يجي مر بزاف وانا ما نحبوش. واش راح نقول لكم، شوفوا بسم الله ما شاء الله كيفاه طاب، جاب الشكل تاعو كيما اكل قد قد، ما جاو فيه حتى فقاعات، جا اكل مليح. هنا الملاحظة اللي حنعطيها لكم، انا sablé toujours نحلو على sachet والله باش n'éviter الفرينة، parce que هي اللي تفزت له الشكل تاعو. واش راح نقول لكم يا ربي، حنا حنخدم la crème du beurre تاعو اللي حنلصق بها les sablés. جبت 125 غرام تاع margarine Opaline هايلة بزاف. واش درت لها؟ درت لها 4 مغارف تاع زيت و6 مغارف تاع sucre glace، وطلعتها مليح مليح كيما راكم تشوفوا بهذا الشكل. ودرت لها مغرفه كبيرة تاع la chantilly ومغرفه كبيرة تاع ماء دافي، طلعتهم مليح مليح. طلعي قبل السكر والزيت والمارغرينه تاعك مليح مليح حتى يتضاعف ال volume تاعها، باش تزيدي la chantilly مغرفه ماء، وزدت لها مغرفه كبيرة تاع la pâte à tartiner كيما تشوفوا. نتوما تحبوا تستغناو عليها وديروا في بلاصتها مغرفه كبيرة تاع كاكاو. حاجة ثانية، اني حليتهم هكذا باش تجيني الخدمة سهلة كيما راكم تشوفوا. شوفوا الطريقة اللي راح نديرها. هذه la crème du beurre تاعي كي درتها، شوفوا الله يبارك جات ما شاء الله. ديروها بهذا الشكل، وفي الوسط عمرتها ب la pâte à tartiner بهذه الطريقة. وبعد ما درت la pâte à tartiner، انا درت كانوا عندي حبات عجوز دقدقتهم بيدي ودرتهم لداخل. نتوما حبيتوا ديروا كاوكاو جوز لوز noisettes، تحبوا ما ديروش مرة هكذاك وراح يجيكم بنين بهذه الطريقة. صدقوني وصفه سهلة مهله كيما راكم تشوفوا، ما فيها حتى حاجة صعيبة. تحبوا حتى ما ديروش la pâte à tartiner هذيك اللي في النص اللي درتها، ديروا غير la crème du beurre تاعكم. والصابلي تاعكم ثاني ما راح يتبدل والو، راح يجي بنين وخفيف. راح نجربوه ان شاء الله وتدعوا لي بالخير. بهذه الطريقة راني زدت درت la pâte à tartiner من الفوق. البنات جربوا هذا الوصفة الصابلي، يجي هشيش هشيش يذوب يذوب في الفم البنات، وب la crème du beurre غادي راح تعطي له واحد الذوق ما شاء الله. هنا شوفوا كنت déjà جبت الطابله تاعي تاع الشوكولا تاع noisettes، la marque تاع الوجدان. نتوما ديروا اي marque مساعدتكم وين ديروا بها. وراني وكلاصيتهم بالحبه كيما شفتوا. هنا ال décoration ما حبيتش نعات لكم parce que كل واحد وكيفاش يحب يديكوري. هنا جبت حبه noisettes قسمتها من الفوق، وجبت ال nacré doré ودرت فيه شوية زيت برك، حركته بال pinceau وقعدت، ومن بعد جبت ال pinceau هذاك وقعدت نرش فيه بصبعي كيما normalement كنت تعرفوا الطريقه. شوفوا الله يبارك جاي شهي يا البنات. ان شاء الله نكون كنت خفيفة عليكم كيما la vidéo تاع اليوم. ما تنساونوش ب les j'aime وبتعليقاتكم الايجابيه، وقولوا لي رايكم هنا في les commentaires. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. سلام.